بس بصورة يا ولاد المتناقة. افتح عشان عايزين يصورهم. افتح عايزين يصورهم. عايز اصورهم. افتح من بعيد. افتح اسمع الكلام. من بعيد. بقول لك ايه؟ بص اهو يا ولاد الكلب يا ولاد الكلب يا ولاد الكلب ايه ده؟ ايه المسخره دي؟ اصبر يا ولاد الكلب اهو اصبر ده انا هفشخ. اصبر اهو ما بتعملش كده اهو اصبر يلا يا ابني المفتاح. اصبر يلا يا ولاد المفتاح. اصبر مش تمشي. ما تبانش ان المكان مفتوح عشان ما نعملش